لك انت جاي تهشني، جاي تهش ذبان. وخر، سلاحك وين؟ يا اخي ذبيته، ثقيل ثقيل. يدري ساتر انا ومن تجي علي. روح جيب سلاحك وتعال ارمي، لا تروح من عندنا الوزارات. لا تخاف لا تخاف، احنا team الاصلاح وراح نحصل اكبر عدد وزارات. ومن هسه اقول لك انا اريد وزارة التربيه. ليش؟ ما حتنقل مرت اخوي، المدرسة بعيده. ايش معنى؟ مو امي تكرهها. انا هم بديت اكرهك. هسه خلينا نخلص من التيمات بالاول، التيمات اللي راح تاخذ من عندنا الوزارات، والله كريم بعدين. ارمي، روح جيب سلاحك وتعال ارمي. اركب اخوي بعد، اركب اركب اركب. اركب خالي كامل، اركب اركب. خالي، سلاحي ما بيعتاد، خلص. ما يحتاج خالد، تكافي عليك تفشر. صدق كذيب، احنا team البناء ما عندنا سلاح. هاك هاك هاك، هاي الطاوه اترسها بين الرجال وارمي. خالي، لا، احنا يحتاج لنا سكوب. اي سوب سوب، هسه جيبه هنا شوي يدفي الصدر. الله، بس وين تلقاه؟ خالي، ولك مو سوب، سكوب مال قناص. اقول لك خالي، اسمع صوت طيارة، يمكن راح تذب دروب. هي مال دروب مال دروب خالي. هسه احنا اهم شيء نقضي على خصومنا اللي يردون ياخذون الوزارات. نعم. الله هيك خالي، واخذ النقل والنفط والكهرباء والصحة والرياضة والشباب. انا شاخذ يابا؟ احتمال اعطيك الكهرباء. ايش معنى؟ بلكي تنتل واخلص. سلم نفسك. شنو يا طلقه هذا طايحة من واحد؟ شنو انتم يا team؟ احنا team المستقلين. ايه، احنا ال team اللي قدمنا بنت على المناصب الوزاريه. ها، هذول ما يحتاج نرميهم خالي، ذولا تدري شنو؟ بس طفي الواي فاي. شوف. فرحانين نعطيهم وزارات. وانت هم فرحان، عبالك نطيك. اركب. كاكا، الحمد لله حصلت خوش سلاح M4. انت ايش حصلت؟ انا عندي MBC 2. ايش راح ترمي، افلام؟ كاكا اياد، شنو تتوقع نحصل من وزارات؟ كاكا، هذا صراع، اللي ينتصر يفوز بعدد اكبر من الوزارات. يلا قوم. جسون جسون، اشرد اشرد. احنا الحصة الاكبر وإن الوزارات. لا حبيبي، احنا الحصة الاكبر، احنا ناخذ الوزارات السياديه او حتى الخدميه هم ناخذ نصها بعد. لحظة لحظه، الخدميه والسياديه حصتنا. لا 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 لا، احنا حق بالوزارات، احنا اصحاب خبره، احنا team الاصلاح. مو بكيفكم، احنا team البناء. واحنا team الاكراد. لا لا، احنا team الاصلاح. لا لا، احنا الوزارات، احنا حق الوزارات، حق الوزارات. لا، خلص الشحن، ما عرفنا شلون تقاسموا الوزارات. بس هسه صاحبني كون يستعجل بتشكيل الحكومة قبل لا يجي له الزون.